Bonjour tout le monde. اليوم كانت عندي une commande d'un gâteau d'anniversaire. La commande كانت un gâteau au citron. قلت نبارطاجيه معكم. هنا نعطيكم أفكار باش كي تحبوا ديروا دي gâteaux d'anniversaire في البيت. فوالا. هنا لا ديكوراسيون درتها او fruits. الوغ هنا باش نوجدو لا كريم او سيترون اللي حنفوغي بها لونترومي ديالي. انا توجور لا كريم او سيترون اللي متعمده عليها نديرها سوفون. ندير لا كريم باتيسيير نزيد لها لا كريم او سيترون. الوغ نبداو نخدمو قبل لا كريم باتيسيير باش تبرد لنا. هنا في الكاسرونه عندي لتر ونص تاع الحليب. هنا نديرو بارد في بارده. عندي 375 غرام تاع السكر نحطهم مع لتر ونص تاع الحليب. ونزيد 210 غرامات تاع مايزينا. قلنا بارد في بارده. الفرن تاعي ماهوش شاعله. هنا نحرك باش لو سكر تاعي يذوب ولا مايزينا تنحلى. فوالا. هنا نشعل الفرن ديالي. فوالا شعلوا على النار متوسطه وتقعدوا تحركوا بلا ما تحبسوا حتى تشوفوا لا كريم باتيسير تاعكم تقالت. هنا ما لازمش تحبسوها باش لا مايزينا ما تحرقش. اي بدات تقال لا كريم باتيسير. شوفوا معايا. فوالا هي تقالت هنا بصح هنا ما نطفيش النار مازال. انا نخليها واحد دقيقه حتى لزوج دقائق باش تطيب هذيك المايزينا. نخليها شويه تبقبقه. شوفوا باش كي تاكلي لا كريم باتيسير ما يجيكش لو غو تاع لا مايزينا في فمك. فوالا نخلوها شويه تبقبق. فوالا دقيقه ونص حتى لزوج دقائق. فوالا هنا نطفي عليها. فوالا هنا نطفي عليها. فوالا طفيت عليها. هنا نهويها شويه قبل ما نحط لها اون بون كويير تاع لافاني. شوفوا لا تكستور تاعها. لا كريم باتيسير هذه بزاف هايله. نعتمد عليها بزاف لي ميلفاي في لي فون دو تارت. فوالا هنا نحط لها اون بون كويير تاع لافاني. شوفوا درت اون كويير سوبا. ميم ولا كانت عندكم لافاني اون ليكيد تقدروا ديروها. فوالا لا كريم باتيسير تاعنا راهي واجده. دوك هنا ندير لها فيم اليمونتير او كونتاكت باش ما ديرليش لا كروت. دوك هكذا نخليها تولي شويه تياد ومن بعد نديرها فريجيدير. لازم لا كريم باتيسير تولي بيان بارده. ما ديروش كونجيلاتور. فريجيدير نورمال لازم تبرد مليح وكي تبرد تولي جامده. الوغ هنا ندوزو نديرو لا كريم او سيترون. هنا في الكاسرونه نحط 120 غرام تاع جو سيترون. ونزيد نحط 50 غرام تاع لا مارغرينا. استعملت هاديه. الوغ نحطو 50 غرام. النار لازم تكون هاديه. هنا جوست باك لو جو سيترون تاعي يسخن. هنا عندي زوج حبات بيض وعندي 100 غرام دو سكر. نخلطهم. سي توجور لا كريم او سيترون اللي نخدمها دائما معاكم. خدمتها بليزيور فوا. درتها فيديو بصح معليش نعاودها لكم.
شوفوا هنا لا كريم والسيترون اللي حنديرها لكم دوكا، هذه اللي نخلطها مع لا كريم باتيسيير، ونزيد نديرو اون اوتر كريم والسيترون اللي نديرها كلاصاج وسيترون. لي فاصون تبعوني ايتاب باغ ايتاب باش تفهموا. الوغ هنايا كي نشوف لو جو دو سيترون تاعي سخن، معليش لا مارغرين ما دابتش، ما يهمش باسكو من بعد تعاود تذوب. هنا نحطو اون فيلي ونحرك. ونعاود نرد لو ميلونج تاعي في الكاسرونه، ونعاود نردها فوق النار، نقعد نحرك بلا ما نحبس، والنار تكون متوسطه، ما لازمش ديروها قويه، حتى نشوف لا كريم والسيترون ديالي تولي لا تكستور ديالها كيما لا كريم اونغليزا، تجي شويه ثقيله. هنا شوفوا بدات تعقد، فوالا هنا غير نشوفها عقدت. شوفوا هنا حنطفي عليها، شوفوا لا كريم والسيترون شوفوا كي تعقد. فوالا بيان سور لازم نديرو فيلم اليمونتير او كونتاكت باش ما ديرليش لا كروت. فوالا ونخليها تبرد. الوغ نجوزو نديرو لا دوزيام كريم او سيترون. قلت لكم حندير اون دوزيام كريم او سيترون بور لو كلاصاج. هنا وشنو دوبليت لا كونتيتي، هنا شوفوا واش درت. عندي جو دو سيترون، عندي 300 مليلتر تاع جو دو سيترون ولا 300 غرام، نحطهم في الكاسرونه، نزيد لها ان زاز دو سيترون، ونزيد نحط مارغرين. هنايا لو جو دو سيترون لازم يسخن لي شويه. الوغ هنايا عندي 5 حبات بيض، البيض تاعي كان كبيره ولا كان صغير ديروا 6 حبات. عندي 5 حبات بيض وعندي 300 غرام دو سكر. نحط السكر مع البيض اللي قلنا 5 حبات، البيض تاعي كان كبيره. فوالا نحرك. فوالا نحركو غير شويه. كي نشوف لو جو دو سيترون تاعي سخن نحطو اونفيلي على لو ميلونج تاعي البيض والسكر ونحركها. انا شوفوا اون سي جامي ولا شفت لو كلاصاج والسيترون تاعي ما كفانيش، نقدر نزيد لا موتيه، ندير 4 حبات بيض، 200 غرام دو سكر، 150 غرام جو دو سيترون، وندير ان زاز دو سيترون، وندير 100 غرام تاع لا مارغرينا هادي. ولا شفت لو كلاصاج والسيترون ما كفانيش. الوغ نعاود نردو الكاسرونه، ونحطو فوق النار ونقعد نحرك بلا ما نحبس. هنا نستعمل لا ماريز. فوالا شوفوا اتقالت معايا لا كريم والسيترون. هنا نطفي عليها، هذه هي لا تكستور، لا تكستور تاعها اون ديري لا كريم اونغليزا. فوالا دوك هكذا نهويها شويه. فوالا هنا نديرها فيلم اليمونتير او كونتاكت باش ما ديرليش لا كروته. وديروا في بالكم لا كريم والسيترون نديرها لو كلاصاج نصفيوها، نخليها دوكا دو كوتي حتى لو مومون اللي نجي ندير لو كلاصاج هي تعاود تجمد، تعاود تعقد مليح. نعاود نحطها سور لو بان ماري باش تطلق روحها ونصفيها. وبيان سور لازم تولي شويه تيات باش نكلاسي بها لو غاتو ديالي. الوغ هنايا شوفوا لا كريم باتيسير تاعنا، شوفوا كي تبرد تولي شاده روحها. دوك هنا نديرها في لا كوب دو بيترام
تقدروا ميم تستعملوا الباتور، لازم نردها خفيفه باش نقدروا نخلطوا لها لا كريم والسيترون. شفتوا كيفاش تكون تجي شاده روحها. هنا لا كريم والسيترون ديالنا، هذه لا كريم والسيترون اللي حنخلطها مع لا كريم باتيسيير باش تولي عندي كريم باتيسيير والسيترون. هذه لا كريم والسيترون اللي وجدتها بور لو غلاصاج. هنا دوبليت لا كونتيتي، هنا زدت لها كما قلت لكم دو بريفيرونس تقعد عندي زياده تاع لو غلاصاج والسيترون كو يكون عندي نقص. هنا شوفوا كيفاش تولي لا كريم باتيسيير تاعنا، شوفوا كيفاش تجي لا تيكستور تاعها، تجي بزاف هايله. هنا نزيد لها لا كريم والسيترون. هنا قبل ما نزيد لها نحي لها شويه منا، نزيد لها شويه منا ونديرها نحطها ديريكتومون. هذه هي لا كريم باتيسيير والسيترون اللي نديرها سوفون، تجي بزاف بنينه في لي زونترومي دو سيترون. فوالا شوفوا لا تيكستور تاعها تجي بزاف هايله. دوك هكذا نديرها في لابوشادوي باش يجيني ساهل لو طرافاي. هنا خدمت على حسب الاطار ديالي اللي حندير فيه لو مونتاج. درت 4 بسكويه. شوفوا هنا ما حبيتش نعاود ندير لو بسكوي باش ما تجيناش لا فيديو طويله. سي لو بسكوي على فاني، خدمناه ديجا اون فيديو، نحط لكم في صندوق الوصف تصيبوا لو لين تاع لو بسكوي على فاني. الاطار اللي عندكم يكون كاري ولا مدور، كي تقطعوا البسكوي ديروا فيه المونتاج. با فورسيمون لازم يكون عندكم لو مول كيما ديالي. انا اون جينيرال لي مول نخدمهم سور كوموندا. معليش نقول لكم لو ديامتر تاع المول ديالي. الوغ 40 سنتيمتر على 20 سنتيمتر ولا اوتور ديالو 10 سنتيمتر. هنا نديروا لو مونتاج. توجور نحط ان كارطون من تحت على حسب الاطار ديالي، ومن بعد نحطو في ان كارطون كبيره. نبدا نحط لو بروميي بسكوي وندير لو سيرو. ونحط لا بروميير كوش تاع لا كريم باتيسيير والسيترون. فوالا ونديرو كاع ميم نيفو. ونحط دوزيام بسكوي. ونحط لو troisième بسكوي. انا نمشيها نديرها ميم نيفو، كي نشوف زياده نقصها. فوالا ونكملو لو ديرني بسكوي. هنا قبل ما نحط لو بسكوي تاعي ندير لو سيرو هنا. شوفوا هذا البسكوي هذا كي تشوفوه تنفخ لكم قبل ما تديروا المونتاج ابلاتيو لو بسكوي تاعكم. لو ديرني بسكوي قلبوها. نعبز ابان. فوالا هنا لو ديرني بسكوي نعبزو ابان. كاين يحبوا لو بسكوي يكون بيان مشربه. فوالا هنا ندير ان فين كوش تاع لا كريم شانتيي. لا كريم شانتيي ندير 150 غرام دو بودر دو شانتيي، نزيد لها 150 مليلتر تاع الماء، 150 مليلتر تاع الماء، ونطلعها بالباتور ولا بالبيتران.
ندير هنا اون فين كوشه. الوغ شوفوا هنايا لا كريم والسيترون اللي حنديرو كلاصاج والسيترون. شوفوا هنايا راهو جمد شويه. هنا دوك نحطو او با ماري. ندير لا كريم شونتيي. هنا لا كريم شونتيي لازم نديرها باش كي نحط لو كلاصاج لو بسكوي ما يشربوش. فوالا دوك هنا لازم ندخلها شويه فريجيدار تريح واحد ساعه تشد روحها مليح باش ندير لو كلاصاج والسيترون. الوغ نخليها واحد ساعه تريح شويه ونولوا لكم نكملوا لا سويت. ما ديروش كونجيلاتور، ديروها فريجيدار نورمال. فوالا هنا خليتها 2 ساعات كل 3 ايام معليش ما يهمش. ليسونسيال خلوها تشد شويه روحها. هنا نحي لو مول ديالي باسكو نعاودو نماسكيوها بلا كريم شونتيي. هنا زدت درت لا كريم شونتيي، درت 200 غرام دو بودر دو شونتيي وزدت لها 250 غرام تاع الماء. فوالا نحو غير بالعقله. لا راجل تاعكم توجور تميلوها ما ديروهاش قباله باش ما يجيكمش الحفاري. عاودوها خطره زوج حتى تشوفوا لو موتيف تاعكم جاكم شبابه. لا سباتول ديالكم شمخوها في الماء ما تمسحوهاش. شوفوا لازم نصفيوه باش الكلاصاج تاعنا يجينا صافيه يجي نت. شوفوا انا لو كلاصاج تاعي با فورسيمون نغطي كاع لو غاتو، لازم يكون سياده ما لازمش يكون سخونه. ردوا بالكم. بسم الله.
انا شوفوا ما نديرو والو، نبوجيه شوفوا يولي اونيفورم. زياده معليش من بعد نرفدو. فوالا دوك هكذا ما نمسوش كامل، نخلي حتى لو كلاصاج تاعي يشد مليح، ومن بعد نديرو لا ديكوراسيون. لا ديكوراسيون ترجع ليكم. فوالا كي نشوف لو كلاصاج تاعي شد روحو بيان، خليته واحد ساعه هكذاك، خليته بيان يشد روحو باش نقدروا نديرو لا ديكوراسيون. وهنا في الكوتي من تحت نديرو لا فويتينا. فوالا هذه هي لا ديكوراسيون اللي درتها.